خايس لما تموت ويروح عليك ال rune ك خا. ايه هنا هذا المكان ماني دال شلون افتح فيه الباب حق ال boss. في بعد مكان شيء اللي تحت. اوه عثمان قاعد انزل انا. وصلت نكرون. إنه في إنها قلعة تحت الأرض. نكرون. المكان صخة هدوء، ما ادري شو السالفة. اي والله شوف نكرون the eternal city. صح؟ ايه؟ ايه كفو. طيب والله اقول في شيء اختفى، نسيت ان هذيك موجودة. شنو هي؟ هذه الحشرة اللي تنحاش وبعدين تختفي. ايه. اسمع الموسيقى احس ان هذا اللي قاعد يعزف. اول grace تحت الارض. حصلته؟ آه. Nokron Eternal City. هذه نوكرون اللي يتكلمون عنها هذه ايراني مالت الساحرة ابو اربع ايادي و blight وال giant. ما شفناه. ما شفت هذا قصدك؟ لا ما شفته، ما شفته نكرون للحين. اتوقع يعني هذا قبل ال capital، توقع؟ اتوقع إيه. لأن كلش ما احس بصعوبة، بس التنطط. Okay يعني one hit، عرفت؟ يعني احنا الظاهر طايفينه، المفروض بعد رادان. ايه انا امس اول امس ذابح رادان، فاعتبر شو اسمه توه. ولك تحت يطقونك arcane خل الذين. Arcane build up. عثمان. هلا. ان شاء الله اذا دشينا الجنة تتوقع نقدر نلعب كذي ندش داخل بس احنا بالصدق؟ ان شاء الله. ندش نذبح رادان وكذي. لا، يمكن ما تكون فاضي حق رادان. ها؟ ما راح تكون فاضي حق رادان. ما شاء الله يعني eternal life ان شاء الله نخلص كل شيء حتى Gran Turismo نلعب. خسي. للحين كل شيء easy. والله خوف بشكل هذا حتى قبل مكان النار لازم تدشه. نوكرون لا ما تقدر تدش الا بعد ما تفوز على رادان. لا رادان. ايه مكان النار اصعب من رادان ولا مو اصعب؟ هو مكان النار اي يعتبر صراحة اصعب. اصعب من رادان كنا. اي المفروض مخلصين رادان ومخلصين هذا بعدين احنا مبوشين صاعدين فوق direct. ايه وشكله في boss. اي والله في boss. الحيوان خرعني. ما ادري ليش شاك انه بلايد راح اشوفه او بيطلع بوجهي. ما دانك طاوة شقوني شقع ال boss ايش بيسوي فيني الحين؟ طاوة غيرهم؟ لا الحين بدش عند ال boss. ايه والله شكله بيلعن خيري. هذا حاكم داري بالضبط. القطع من ال boss. انا الحين بدش على boss، لحظة. ها بوسين؟ بالضبط، حصلت اثنين deathroot. انا ذابح هذاك الحمار. اوب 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 اوب، يخسي عثمان، قاعد ابغي نفسي. درسني هذاك شي. اي اوف، يشرب نفسي. اوف اوف، ذبحته. والذين Silvertear Mask. بس مو المشكلة مو كذي. اي okay، طلع هو ال boss. زين الحين عيدان. ها حصلت ثنتين deathroot وانا ذابح الحمار. شو اسوي؟ ها؟ ايه هذه المشكلة، انت ذبحته. يمكن كان المفروض يصير نفسي الطقة طقة طقتين وبعدين تلقاه يقول لك وقف وقف وقف. انا طقيته طق ما قال لي لا وقف ولا بطيخ. مات الله يهديك. شلون صدت الحركة؟ هذا الحيوان شو مسوي؟ والله بط شبدي. شنو قلت لي؟ شلون شي سويت الحركة؟ اي هي؟ انا قصتها ان قريت مكتوب talk وانا قاعد اطقه مكتوب talk. كان توقف واطق talk. ما قال لي talk. انت قال لك die. غريبة. احنا بنعطيه كل ال deathroot بعدين نذبحه. مو هذا هو. اخ على الحظ الخايس والله. عثمان هذا احنا ما قاعد نستخدمها. عثمان؟ ها؟ هذه احنا ما نستخدمها. شنو هذه؟ Light shows path without order. وهذه uses a mimic nearby object. ما ادري شنو هذه، شنو هذه تسوي؟ ما ادري. في invader. والله يلاق. والله من قوة ال lag عيدان اشرب طاقة ما يعبي. اوف. عبيت مرة ثانية اشتغل. لكن بسيدة اول شنو فيه؟ ولك مدينة مقلوبة عثمان. فضحونا. والله كل هذا ما مسكه صاحبي. والله لاق قوي. أول مرة أشوف حرمة فايكنج عثمان. هذه إيه. منو هذا؟ قطتك فوق. هذه عفستني قوية حيل. أقوى من الريايل هي. خمسة. كبرت. إيه. وساحرة هي بعد magic. والله اذتني ما ادري ايش تبي. خلاص بقى مسكر يعني كثر ما حكينا عليه. خيره. هذا عثمان بوس قاعد يتمشى بس هني عادي. اي والله boss قاعد يتمشى. اوب اوب اوب. هذا مليق. ايوه ال boss هذا؟ ايه ايه شكلك طشرته. ايه لقيت وجهه. والله حيوانه كانت بتطشرني والله. Enhance. Come back. لا. ما اقدر اصعد فوق شلون؟ ايوه نشتغل infinite head. هذا شنو بالله؟ هذا سلاح. السلاح مالها هذا. خطي. قطيت نفسي. الحين ال boss، ما ادري اذا boss الرئيسي ولا boss بس، ما ادري. اوف الحيوان يهيل. الحيوان طلع يهيل. يقص عليك ها؟ اي والله طلع يهيل. لا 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 لا. خسي Remembrance صار طلع شو اسمه صجي. دخلنا مكان ذكرون. ها وصلت؟ دخلنا. ايه شوف شوف انت دخلت انا توني طلعت. خلصت؟ ايه صوت نكرون؟ ها؟ والله ما ادري. لا ما خلصت ما لا، لا، مو. خلصت. لا مو مكان نكرون هذا. كان نكرون ما شنو اسمه؟ ايه يقول مسرح خلصت يعني المفروض boss رئيسي. ترى اعطاني Remembrance عثمان. ما في تكملة، وين اروح؟ ما في. اتوقع بس هذا هو. لا لا في عثمان، في تو الناس ذبحت ال boss انا بس. الحين انا بهالمكان ذبحت بوسين. بوسين زين. بروح شوية وارجع. Okay تيتو تيتو. لا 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 لا، الحيوان عاشني على الطرف، ما مداني هيل. كيوتي هلا هلا. Welcome welcome. والله ذبحني. موتة خايسة. Hello, how are you? How everything you? How is everything? من كثر الالعاب ما قمت العب League. والله من كثر الالعاب مع انه ودي العب. وين الدري؟ Good to hear. الحمد لله، عسى دوم يا رب. قولوا له شنو هذا قاعد يسوي؟ اوف مدفع. شو الجديد ما الجديد؟ Elden Ring وايد احلى. والله Elden Ring والله بط صراحة. ما فكرت تلعبينها؟ اح اح اح. اوف والله بط كبدي. ما ركز to be honest، ما ركز. الحين اشق بوجهه الحين. لا لازم تلعبينها والله، حلوة حلوة صدق، طويلة اللعبة بس حلوة. It's really fun. ولا والله miss you cutie، من زمان عنك وايد وايد من زمان. اشوني اخذت runes بس انا. شوفي قاعد هناك يبط الكبد. كنا boss والله. تعال No! No, no! No, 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 no! ايوه ذبحته. I still buy it to add it to my collection for sure. ولا من امه. بعد شفتي والله. لا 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 لا، شغل عدل، لا تحاتين. حقينا البوسات شق، ما خلينا احد. بس حلو حلو، عاجبني وايد ال lore، ال lore وايد عجيب. بس اوف. كفش الطيب. ويه شغلات تخرع هني. Dog ahead. يا اخي الاكتشافات وايد عجيبة، يعني تحسين صدق صدق مغامرة، تشوفين شنو فيه ما فيه، adventure adventure. كأنها نزلت هذه. شوف هذا بيطالعني ما راح يخليني اطق الظهر، بيطالعني. أوب أوب أوب. ايوه اح. ايه هذه شو اسمها اللي كنت اقول عنها؟ House of Hogwarts او مالت هاري بوتر. هاري بوتر كنا مو حلوة كثر ما احنا توقعنا، ولا يتراوالي والله ما ادري. توقعت انها احلى شوية من اللي شفناه. والله قاعد احس ان المفروض تكون احلى من كذي. لا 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 لا. والله نفسك، بس انا توقعت انه يعني انا ما شفت الافلام علشان اندمج او شيء، شفت بس اجزاء منها يعني مقتطفات، بس ال quality يعني ك game توقعتها راح تكون شيء عجيب، بس شكلها not that good. اوف Death? سالفة هذا. بص. قول اشكره بص الحين بيطلع لي. اشكره بص. هذا اللي في سارة، اشوف في شيء هناك. من امه الحين بروح بشق وجهه، بشق وجهه. من وين طلعوا هذيلا؟ لا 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 لا، انا رايح حق ال boss يطلعوا لي هذيلا. شوف في طريق، في طريق تحت المية. Okay. هو اللي هذا قوي. ويو. ولا هذا قوي. لا لا ايه ال HP ولا ال damage ال damage. ولا في واحد ثاني. الله اكبر الله اكبر. اوف هذا الثاني بعد. لا شلون؟ يعني واحد ثاني، يعني واحد ثاني. Twin Blade خل الذين. لازم اذبح الواحد بسرعة علشان اذبح الثاني. الكلب. اذلف خل اذبح هذا اول. اثنين. لازم اذبح واحد عشان اذبح الثاني. لا ذا الاخوان الظاهر ما يذبحون ما يذبحون شو اسمه. اخ لا لا استوعبت لازم اذبح الاول بسرعة قبل اي الثاني. صدمني twin بعد. يعني الثاني على الراحة. لا طقه لا تبوش. نسيت الرموز مالوتي. لا يا الثاني يا الثاني يا الثاني يا الثاني ما مداني. تكفى تكفى تكفى. تكفى. ما بقى شيء ما بقى شيء والله ما بقى شيء. كفو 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 كفو. قاعد احمس نفسي، قاعد احمس نفسي. الكلب ولين. اذلف اذلف يا الكلب، اذلف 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 اذلف. ايوه تكفى تكفى لا تموت. ولا ما عندي HP، ما عندي HP، ما عندي HP. Hello, thank you for the sub الكندري. Hello جسوم صاحب فهد. هذا اللغز، جسوم صاحب فهد، جسوم صاحب فهد. هلا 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 فهد اخوي، عبالي جسوم صاحبي حبيبي والله. Thank you thank you صديقي، تسلم لي حبيب قلبي والله. حياك حياك. ولد حرام والله ذبحته، باقي الثاني بس ما عندي HP. شنو الغلط؟ لحظة ما ابي ازيد هذا. حط الله يسلمك، شيل هذا، حط مال السم. وين مال السم؟ هذا وهني هذول كهرباء يفيد وياهم ولا holy؟ لا هذول شنو؟ Rot، لا spot. هذا use FP to throw infected. هذا السلاح المشكلة ما قاعد يوصل، شنو احط بداله؟ ايه نحط ال axe، نحط ال axe. شنو اللي ضد العظم؟ مو السحر، نار. نجرب ال holy. ايوه اذلف. لا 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 ولين. لا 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 لا. لا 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 لا. والله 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 حرام، ما بقى شيء، ما بقى شيء. يخسي يخسي. I did it. طن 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 طن. ولا كاريولي great sword. يخسي يخسي twin blade. اسلحتهم خذيتها. كل الذين كنت بروح فيها والله. وين ال grace؟ ما في grace؟ اوف لاحظتي والله كل الذين اذوني. إيه كان هناك grace. اوف thank you GG's. اوف والله اوف. خل الفل خل الفل. 40 35. غستن كوفن؟ شنو هذا؟ ها الله. قطار قطار وين رايح؟ ايه لا ال holy ماكو فايده، ما فرقت بال holy. ال holy كان مؤقت. ال heavy ال axe كان زين. ال heavy weapons. ليموني يا ليموني، هلا هلا بيسلي. الله هو انا فين؟ الله الله. كالمكان نوكون ديب روت ديبث. كوفن. خلينا نجرب هذا. وين السلاح؟ خلينا نجرب هذا. الله. مكان غريب. اوه اقدر اشيل هذا الحين؟ Nice. يلا طقه واحدة، طقه واحدة. يخسي Staff of the Avatar. Golden Land. ولا شنو هذا؟ يع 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 ما احب كذي. لا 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 ما احبش كده، ما احبش كده. ولا لا غواية والله، والله غواية، والله غواية. شنو عثمان رديت؟ ولا راسه مصيبة هذا. ال weak point من ورا عفسني. Item crafting. Another void. Another void. Another void. تيتو تيتو take your time. طلع بعيد. ميدان. هلا عدنان. ما حزرت. شنو؟ شكلك دشيت دش عثمان. طاب من فوق ميت. ايه لاحظت؟ ايه قاعد طالعك. بس ما شفت ال boss اللي بغيته؟ لا. مو زين تشوف يا عثمان. مو زين شنو؟ تشوف. شيء قوي حيل. اي والله. اذا هذا دشيت ابيك تباري عثمان ثالث boss بالمكان. ابيك تباري من غير ما تنادي spirit ولا شيء. نادي spirit ليش ما نادي؟ لا جرب انت. انا طبعا فيس عليه من غير spirit من غير ولا شيء. جرب انت تباري خلينا نشوف. شي بس كذي يعني عرفت؟ اذا حسيت انك ما راح تقدر خلاص نادي spirit. بناديك انت. ها؟ بناديك انت تجي معي. ايه ماكو مشكلة بس جرب اول شيء مرة لأن في شيء يضحك. ابيك تدش اول شيء بروح براس براس على قولتهم. ايوه ما عندي راس براس انا stop. جرب ثالث boss، ثالث boss. والله بس عليه شقت وجهه والله. قوي وايد يعني. انا عشان كذا اقول دش وشوف جرب. اول مرة دش من بس انت. اذا مت خلاص. دش دخل وياك جيش كيف كان. بس انا ابي اول مرة بس. فهمتني؟ ما شاء الله طاير وصلت حق ثالث boss. والله مو طاير عثمان، قاعد العب عادي بس المكان يعني مو الكبير اللي ببالك. هلو هلا سمتي welcome. والله طيارة ال 5000 نقطة. ليش؟ ليش ال 5000 نقطة؟ رناد بس برد لك اياهم. ليش؟ راح تطول اليوم؟ ان شاء الله. قاعد. الغلط قامت عبث. Okay رديتهم لا تدري وين وصلت باللعبة؟ والله وايد بعيد. عيل راح اروح النادي وارجع. يلا take care take care يا صديقي، جيب نقاط مالانا. رديتهم 5000 نقطة وايد، رديتهم لك. انا شكلي بطق بعد 5000 نقطة. شو يصير اذا اعطيتك 5000 نقطة؟ لا تقول لي حط دعاية. حط دعاية، شنو الدعاية اللي حطك اياها؟ مو انت، انا اطق دقمة عندي تشغل دعاية بالبث. إيه. تسوي لي دعاية انا حقي؟ لا لا لا، دعاية ad. إيه شغلات، بس انا اعطيك ال ad نزله. انت تنزله ها؟ إيه. شنو ال ad؟ سوي ad حق شغلات. ردهم لي بعد. لا راحت عليك انت، راحت عليك الكندي، راحت عليك. اي نقاط؟ انت ما دفعت شيء. ارد لك شنو؟ ما لا لا، شو يسمونه؟ ما يصير. نهي نهي. يا اخي المكان كله شيء، ما اشوف شيء. ناطرك توصل حق البص. عثمان. لا وصلت انا. الاول؟ لا. خل احط هذا. للحين ما شفت ولا boss انا. للحين ايه. وكان خايس في حشرات. ان شاء الله. لا لا لا. اوف عثمان. حشرات حشرات. اوف عثمان شوف ال damage. والله شفت ال damage؟ شفته. ما مر عليك. اوف ايش دعوه ايش دعوه؟ والله طشروني. شوف كم واحدة. وصلنا حق hero number 1. Hero number 1. ايه hero number 1. راح نسلم عليه. سلم على نفسك الحين. قول له ماما بتسلم علي. اوه تحول صار نفسي. اي يا الخسيس. نفسك بكل شيء، اسلحتك. اوه والله damage عالي. طاقته مو راضية تنقص. ايش فيه؟ قاعد يهيل. اوف ايش فيك زعلانة؟ عسى ما شر يا العيوزه. صار لها متت. واسطه من الفهدي. Such cruelty, such humiliation. should have died a true death. As the first of the demigods to die. As a martyr. هذا ثور ذبحته ما اعطاني شيء كنا. Death. But why must it yet bring such disgrace? A scion of the Golden Bough, sentenced to live in death. How could such a thing come to be? Oh. هذه وايد متضايقه. Oh, Lord Godwin. Oh, my poor sire. هناك اللي تبن. Oh. منو هذا جورد لودوين هذا؟ اوه مع انه ما رديت لهذا، غريبة. Uh-oh. لا هذا الدبد ياك؟ دبد إيه. دبد على قولتك. آه. هذا مكان كنا داشين احنا تحت صح؟ ايه اللي تحت، ايه احنا الحين فوق. بطون كبدي الضفادع. يصير نادي الحصان هني. ايه اماكن تقدر واماكن لا. اوف لقيت جزيرة فوق. انت نطيت هني تحت عيدان؟ لا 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 لا. شوف في واحد حاط كتابه. ايه هذا يمكن، والله يمكن ما ادري والله. انا ما نزلت. ما له خطوة موت. هاي 100,000. ايه حتى مو وقته. يوبي. بس الغباء؟ شو الغباء؟ يعني نازل بالهواء. لا مو بالهواء، قدام عيني فوق الشارع. ها؟ قدام عيني ناط بالشارع انت. حتى لو المفروض يعني. شنو اصلا يعني؟ هذا هني ناط هذا. شوف نار مرة ثانية بعد. الحكاية هذه قاعد تغني. ايه. راحت القروش ولا شنو؟ راحت القروش. راحت القروش. لا يعطيك الطاف، يمكن يمسك بالطاف السيف. ها؟ من بطن شملي والله. لا بس اخذت قروش ونطيت انت. لا نطيت قبل القروش. لا والله. اي راحت القروش والله. حسب والله ما ادري 50 70 ما ادري والله. صدق يعني مبلغ. والله نسيت ما شفت. للاسف راحت القروش. اي والله راحت القروش. لقيت ال map مالت المنطقة الأرضية. ايوه vacuum. اذا طبيت الماي مقبره صح؟ Direct. اي بس في مكان، في مكان. Okay. اوه هذا deep هنروح له. تعال يا صديقي. في مكان حق item، عرفت؟ Item اللي بيد الحرمه، عرفته؟ اللي طلع سحر. اي هذا. هذول يبطون الشمس. ملاقة ويهم الودر. مو قاعد اركز، مو قاعد اركز. يسوون curse هذول يبطون الشب. بعد ما مت. كم فار هني فيه؟ أنا ما ادري اذا نطيت اموت ولا لا بعد. والله شنو ايش طلع لك؟ في شيء. هذه ما ترجع. ايه قوية هذه، صايرة tank. قوية قوية هذه. بطلت الصندوق هذا انت؟ ايه هذا هو اللي قلت لك عنه. يطلع لك الراس الحين. ايه يبا احنا نوصل على الاماكن الصعبة حبيبي. وصلت انت. ايه شلون رديت؟ انت ما وصلت تقدر ترجع. ايش رايك بس؟ ردينا من هني. هذه صعدة. ايوه موسيقى رعب طايرة. Prince of Death. ما توقعت بيحوشني الكلب، والله اخترعت. والله اوه في جريس. ليش ما وصل؟ طبعا امه شنو مليق هذا؟ والله قول انا وين جيت؟ شكله مكان، لا تقول لي. هذا بط بط، اصبر. شنو انت ما جيت هني؟ هذا ابحان هذا. عثمان انا جيت مكان رعب عثمان. شكلي بروح فيها. هذا شنو هذا؟ هذا بص. لا راحت علي فلوسي. كذاب. والله 120,000. هذا شنو؟ انا بفهم هذا شنو؟ boss هذا اشكاره. الحين 120,000 راحت علي، انت تقول لي هذا boss؟ 120,000؟ ايه انا خايف على 30 اللي عندي، انت تقول 120. شفت ايش صار؟ ما ذبحك ما ادري شنو. لا وانا نط فوق اختفى الحصان بنص الدرب اطيح من فوق. صدق؟ سحر. Okay. والله حرام من 120,000. اوه عثمان البصات مو صدق. 120,000. يلا عادي عادي. شفت موت الثاني شمت؟ ما لاحظت. انا هذا اللي قاهرني، وانا ناط بالحصان وانا بالهواء اختفى الحصان وطحت فوق. كذاب. يعني كنا متحمدين يقولون 120,000 تروح عليك. غريبة، شو هالمكان هذا؟ ها انا نزلت تحت بس ما كملت النار اللي فوق كلها، خلصتها. لازم ارجع. ما ادري. اذا انا طالبك level راح علي. يعطيك من ورا الطف، حلو جوال. ونحكر بطوفه. الحيوان ما يصير 3 ضد 1. بس منو هذا انت؟ ايه اوكي ما ادري. لا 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 لا. هلا فيصل. لا لا لا، هذا يقول لي ضاري. خاسر يا مست. اوف you dead. الحين يجيك ايه بالصدق. هذا هو ال boss تقول عنه؟ لا احب ايه برا برا راس براس. هذا؟ إيه. هذا الثالث؟ هذا الثالث. يلا خل نشوفك برا راس براس من غير spirit. على الثاني انا ما شفته. ايه الثالث، هذا الثالث ترى. الثاني ما الثاني مالت الابراج سحبت عليه انت. بعدها ارجع له. كفو كفو عثمان كفو. هذا رجع علي poison. ايه والله والله يا كثاني. ايه يا كثاني. بس هذا رجع علي الحيوان. ايه poison. انا صدمني قاعد اباغي واحد جاي يطلع لي الثاني، اقول شنو هذا؟ أنا لازم اذبحه بسرعة. ايه ايوه لازم اذبحه بسرعة وانا قاعد استعبط عليه. والله قاعد استعبط وايد انا. كلهم poison. كفو طشرت واحد؟ إيه. كفو. الله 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 الله. اوه نسيت انا قاعد احوش poison. اوف. ما عندي طاقة. ايه انا طيروني ليه طاقة ليه واحد. انا اول شيء استعبطت وايد. شيء انه يطب فوق الصخرة وانا اتدمج. لا انا ايش قاعد استخدم؟ لا كل مرة بستخدم طاقة استخدم شيء ثاني فاضي. ها. لا استعبطت وايد. شيء يطق الجهة الثانية أنا انطق. ليش ما يطق؟ أنا أقول ليش مو قاعد يسوي السحر وغيره. شنو هذا؟ شنو هذا؟ طيرت فلوس على الفاضي، نسيت اخذها. المكان هذا وين بعد اروح؟ ارجع ورا، كمل نفس النظام اللي تفتش هذيل الشعلات. ايه بعدين تصعد الدرج. يعني هني بس ادش اذبح هذيله. شنو تذبح هذيله؟ ايه هذا بس هذا ايه تذبح هذيله وبس. Okay. اوه قبر هذا. ايه ليش؟ وداك فوق. يلا عاد. طوفت انت ال boss حسافه. ها؟ طوفت boss انت. ارجع له بعدين. اكيد راح ارجع له، طافت علي 120,000 يا عيدان. ايه قلب الموتر زباله. سالفة بلا كوكي. أكبر. أوف هذا boss. اوف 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 طقة واحدة ايش سوى فيني؟ اوف لا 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 لا. اوف اوف حسيت دشت بظهري. الحيوان. عثمان رحت عند الجندي طلع boss. عثمان قاعد ياكل cookie. عثمان راح ياكل كوكيز. حصافة. قاعد اكل cookie. ادري. صدمني عثمان، طلع في boss هني ثاني بعد. والله حرام عليهم عيدان. حلو انا صاد هذا يحوشني. كيف هم؟ راحت علي نقاطي، راحت علي فلوسي. شلون كذا قاعد يشق بسرعة؟ والله بط راسي. اوه يصير هذا حصان هني. انا بشقها شقه الحين. أحا. بس؟ لا لا لا، هذا ما ينفع وياه السلاح. استوعبت انا غلطان، هذا ينفع له heavy. قاعد اقول انا شو السالفه، قاعد اطقه بسلاح زفت بالنسبه له. ولا هذا وايد قوي. هذا وايد قوي عثمان. ايه طقته دهر. شوف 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 بتنقص. إيه، ادري يطلع لك من المكان هذاك اللي بعده. والله شكلي عدام بحول Call of Duty، جربت جيمين قبل ما اروح انام. مسوين تعديل على ال map على ال map، راح اشوف شو التعديل. يلا عادي ما عليه، روح. هلا بشغل لك. العب جيمين هناك. أوه أوه أوه. عثمان بفوز بفوز. ذبحته؟ ايه ذبحته. كفو كفو عليك. بس والله بس والله قتلت له الصراحة. كذاب مش رايق. ما بقى شيء. حسافة. تقول قتلته. الحين راجع حبيبك. والله كلب. اوه Call of Duty update. اي تعال ما في اكيد update. شوفني شوفني وانا هزع عثمان. شوف الفرد عامل كيف. والله قاعد اهيل ما هيل. والله هيلت قاعد اطق مربع. نفس حالتي ساعة انا دايخ قاعد انقص شغلات غلط. ما يصير. انا شو الغلط اللي قاعد اسويه؟ ايش معنى هذا قوي كذي؟ مع انه تو مساع طلع لي نفسه بس عادي، بس شقيت وجهه هذا boss. هذا وجه اكيد اعلى وطاقته اكبر. اي بس ايش دعوه ما قاعد ينقص منه شيء. قاعد تشوف شلون قاعد اطقه وما ينقص منه شيء؟ شوف هذا قاعد اطقه heavy و counter. ما ينفع معه شيء، لا heavy ولا counter ولا بطيخ. والله شوف ايش قاعد اسوي انا. باخ انا وياه 20,000 للحين. ها؟ اي مسكين انت صدقك؟ ما صرت شيء لي 150 يقول المفروض هو 151. راح تتعب انت نفسيا، راح تتعب. لا بس صجية هذا شيء ثاني. اقول لك لا طق، بس هذا اللي نقص. شوف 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 عثمان ولا ينقص منه شيء. شوف عطى على المستقيم. عطى اثنين دفن. والله والله شوف شوف هذا الطقه مالته قويه. اوف، شوف شوف ايش كثر نقص. غشاش. في ضربه رحمة لك يعني يطقك بكتفه. عندك طقه واحدة راح يشيلك شكله يذبحك. اوف، هذه ما تحمي. اوف اوف، لا هذه غش الحركة يا عثمان. شفته؟ المعدة. والله اخو الذين مو لهالدرجة. كل هاي البوسات ذابحهم، هذا جاي يهزني. بيطلع لك ترى داخل capital بعد. لا لقيته انا هني، طقيته. لا داخل capital بيكون اقوى من هني، عرفت؟ بعد؟ اتوقع داخل capital راح تكون نفس قوة هذا. اتوقع يعني. دعوة دعوة دعوة. يعني هناك يعطيني ضربة كتف طقة واحدة اموت. نزلك زميل معك. اي زميل؟ قلها معي زميل. نزل نتسوق. باكر شلون عندك دوام يمعه؟ شلون باكر يمعه؟ باكر شنو؟ شلون يمعه؟ باكر خميس؟ اليوم خميس صار يعني. ايه عندك دوام اليوم؟ ايه يعني لازم ادرس من الصبح. شوف سكر. عثمان شنو هذا؟ طيب طشر. لا بيتكلم. لا لا لا، اشوى انه ما حاشر. اوف اوف والله بموت بموت بموت. نسيت كذا والحركة العجيبة اللي تلعبها. لحظة لحظة لحظة. Too much, too much. عاد ما عندي HP، عاد ما عندي HP. بس خلاص ما عندي HP، شو اسوي؟ يا تصيب يا تخيب. قمت اتهزأ، قمت اتهزأ، في شيء غلط، في شيء غلط. ما حد زميل. ما حد زميل. بس غريبة والله. مع اني قاعد استخدم lightning، يعني هو حديد. هو حديد، هو قاعد يستخدم lightning بعد ما ادري هولي. ايه. يقول هذا حديد ما صدق. ايه لا لازم يعني. لا ما يتغشمر هذا. هذه حركته غش عثمان. هذه حركته ال finger هذه غش. شوف شوف. اوف اشوف مو لا هذا قوي يا عثمان. زفت قوي. شو شلون ذبحني؟ عندك الوحيد بالزميل. ما حد زميل. إذا ما تبي زميل نادني عادي، ارد الشغلة الحين نادي معاك. وصلت ال tier crimson 7. صدق؟ ايوه بس انت اعطيتني عين عثمان. اعطيتني عين عثمان. انا ما في شغله. اول ما بلشت صكيت parry وشقيت وياه انت. اوف. اقول صار ساعه يطارق فيك ما يتعب. والله اول ما بلشت خلاص جاي شق وجهك انت. اوف. احنا شق وجهك خلاص. This is the one. This is the one. يلا خلينا نشوف. عثمان هذا انا قاعد استخدم سلاح غلط. ممكن. جرب great sword يمكن يكسر ال poise ماله. والله عندك great sword؟ عندي. مو great اللي اكبر من ال great، ما ادري ايش اسمه عاد. خلينا نجرب. هذا لغمة؟ يعني مو وايد، شوية لغمة. يلا نقول بسم الله. لا. خليك على عيونك. لا يجي. Super nice. ولك لا تقول لي boys، لا تقول لي ما ينكسر. شنو قلت توه؟ شو السوبر؟ ايه من هال ice عطى. ايه والله ما يسوي شيء. ارد على الصاحي هذاك احسن. يمكن يعمل لك سلاح في blood. تلقى blood يسوي شيء؟ Blood او جرب blood. كان اللي اهز البوسات هذا جاي واقف بوجهي. جندي عادي ها؟ ايه الجندي العادي هو اللي عافسني. هاي جندي عادي هذا قوي اصلا. يلا يلا صديق الكابتن ما وديتك حقه داخل كابتن. ايوه يا الكلب، خذ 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 يا الكلب يا الكلب يا الكلب. ولا طاح لي سلاحه اخو الذين. كفو كفو بعيدة المرة هزعته صح كنا. اي ما في مقارنة هال game. وايك من صدقك؟ عطى teabag بعد. اعطيته teabag من صدقك. بالك بخليه الكلب. والله عفسني. والله فريق منتهي العيدان ها؟ عليك. لا نستسلم ابدا. طلعت انت الاصلي. إيه؟ التقليد. اوه، Crucible Tree Helm. عثمان، Crucible Tree Armor، Crucible Gauntlets، Crucible Greaves. خاسي. هذا درع خاس. كامل ها. اي، Crucible حبيبي. لحظه، وينه؟ تاريخ منتين. بس الله اللي عندي اقوى. هذا خليه حق ال Crucible عثمان. درع معلم رعدان. إيه. اوه. هجوم Call of Duty. Call of Duty. جربها. نداء الديد ها. ولا هذول يبطلون الشعب. آه. ما توقعت اني بموت والذين. كم يا already كان ناقص. صار طاقتي شيء كواوت. ايه. شنو هذا عثمان؟ في glitchات خايسة باللعبة. ايه، دخلنا Call of Duty الحين نسوي test حق ال map الجديد، gameين كذي. ايه، سوي live، خلينا نشوف. map جديدة؟ يا map مو جديدة، لكن شفت الصغيرة اللي انا العبها، احب هذه Rebirth. ايه؟ حاطين عليه شغلات زيادة. فهمتك. نحصل ولا شو نسوي؟ المكان هذا خايس، اكثر مكان مت فيه باللعبه، تدري عثمان؟ تكفى لا تقول معي ايرانيين. Okay، اسوء ناس تلعب Call of Duty الايرانيين. اوف. الله يلوعون كبد، بس ينخشون ما ادري ايش يسوون، يموت يستعبط. اي والله صار في سفينه. اوف. شوفوا. سفينه حق شنو بالله؟ حطوا هني سور، لا قاعد طالع شنو اشياء جديده. معدلي الالوان. والله فرقت الالوان. صابغين الجسر هني. لك مو عارف حتى انشن. الله يهديك. هون معدلينه هني شنو في؟ اوه هني ضايفين مكان جديد. نزلنا الاشارة. ايوه ما اشوف شيء، الالوان الخارة والله ما اشوف شيء. الله. اوف ذبحنا الدب. ذبحنا الدب. واللي كم واحد حولي. والله عيدان ناسي اللعبة مو عارف العب. لا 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 دايخ انت بس لأنه. ولا إيه؟ شاقني الكلب. صعب الخرا يمه. حسيت الفرق ولا باللعب ولا؟ ها؟ حسيت الفرق بالخريطة ولا للحين؟ في فرق بس والله للحين الالوان كل شيء معدلينه. احس مو قاعد اشوف عدل. نبي اضبط شاشتي على هذه اللعبة. واحد هني بس ما ادري وين راح. والله ما اقدر اصعد. ما ابين هني الحيوان قاعد ورا. بين اربعة قدام. زقار ما اعرف العب كلش. والله بدعوة زاد بسرعة. حتى مو قاعد افتح والله ناس الدقم قاعد غداره. Greetings, my fellow. هسه الحين مو متعود. How can I help? You need not await, Blythe. Descend underground alone, with a fallen star-struck Limgrave, and make it yours. The precious treasure of Nokron, so that Lady Rani. بس لفة اللعب وايد سريعة للحين ما مو متعود. Something else for you? ولا هذا علقت ولا ايش السالفة؟ علقت عندك؟ هي انا حاط ال slide في الدائرة، ساعات قاعد اضغط دائرة عشان ابي اسوي slide. لان هني شنو؟ ال dash دائرة، عرفت؟ لو جيت مخليه بال R3. مخك للحين. مخي والله قاعد يفتر، يقول Elden Ring مخي. تصدق خلصت المكان عثمان كله، بس هذاك طلع مكان ثاني غير النكرون. صدق؟ هذا شوف الخيط، شوف. لما انا توني باغيت البصات اللي قلت لك عنها هم هذيلا هني، هذه منطقة اسمها Deep Root Depths. هذه المنطقة تعتبر تحت ال Erdtree، جذورها تحت منطقة. اي بس بنوكرون، اي نوكرون هم بعد تحتها، بس انه للحين ما خلص في شيء، لأن رحت حق هذاك قال لي للحين روح نوكرون وما ادري شنو، يعني معناته ما خلصت. اي ايش سويت؟ طفت الشاشة. غريبة بنكرون، وين لازم اروح؟ يقول if I only had a lover. حذفها يعني ولا شنو؟ والله يا ال packet loss اللي عندي يا عمي، packet loss شقني شق، مو قاعد اشوف ولا شيء. طيب. اوف. يعني مو قاعد اشوف شيء، الالوان مغيرينهم وايد. اخيس يعني صارت؟ اي احس اني مو قاعد اشوف شيء. هذا وراي الكلب. غريبة، وين لازم اروح؟ اعتبر للحين فوق كني انا. عثمان ها؟ خرعتني. كحيت ببطيت اذوني خرعتني. قلبي طاح من بطني. كنت تحس بالرعب. انا كنت الرعب اكثر من Elden Ring. ال dead zone لازم اعدله بعد مغيرينه. شنو ال dead zone؟ ال dead zone مال اللعبة. اشوف ال joystick يتحرك بروحه يمين. توني احصل ال item عثمان، شوفه. مال الوزن؟ لا هذا اللي انت ما تحب تشيله. هذا هني قاعد العبالي صعب يذبحه. في enemy بيدش علينا. اللي وراي هذاك شقني شق. لا تقول عنده سفرز. كلهم علي. لكن احس اني ما اعرف العب كلش عيدان. اي مو انت تعبان عثمان. والله الالوان كلش احس انه قاعد اشوف منها. هذا اخر game. يلا الساعة 1:30. تعقدت وين لازم اروح؟ اللعبة ما فيها قصة؟ شلون ما فيها قصة؟ لا فيها قصة. فيها قصة lore وايد كبير. بس القصة بطريقة شوي unique. فيها قصة حلوة القصة بعد. اوه عندي update بعد لازم اسويه صدق مال هذا. الكرت الشاشة؟ ايه. ايه. يمكن احاول اساعد اعدل بالالوان. كل شيء يتغير علي، هذا joystick PS 5 مساكت يلعب PS 4. والله الحمد لله عليوي تمام تمام التمام يا صديقي. انا رحت هذاك الصوب، هذا شلون اروح ذاك الصوب؟ هذا اللي انا ابيه، هذاك المكان. هذا المكان اللي انا ابيه. الله اثنين استوعبت الحين. الغاز ثلاثة. ولا ما في مجسم جاي بالطريق؟ لا اكيد فيه، بس شويه ننطر يمعة خفيفه وان شاء الله في مجسمات جايه. وفي مجسمات جاية حق البيع اللي هي Funkos وهالسوالف، account ي الثاني يامي كان shop، بس اللي انا اجيبهم اللي كذي وهذيلا يبي له شوي وقت شوية. ان شاء الله قريب، في شغلات قوية بعد، بس ان شاء الله قريب نضبط الوضع ونضبط التصوير وكل شيء ان شاء الله. ويد هذيلا قاعد يكلمون بعض. ماكو place، ماكو شيء. طا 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 صاحبي قاعد لي هني بال sniper. اكيد هذا رفيق عيدان. سكوبي. خوش اسم تصدق؟ سكوبي. سكوبي. لقيت اسماء المكان. شوية المكان معقد الصراحة. قصته والله أكبر، وفي جريس بعد. انمي ولا كوميكس؟ في من انمي وفي من games. Comics مو هالفترة، ما في شيء هالفترة. الكوميكس الوحيد عندي باتمان، ال comic يعني. وعندي شغلات ثانية بس نسيت، يعني موجودين عندي. عن اخ لو عندي place بس. الحيوان قاعد على اللودات منخش. طا مكمبر على اللودات. كنت بروح فيها عثمان، كنت بموت اول ما بطل runes على طول احس اني بموت. مو كفو rune انا. اح لا لا، توني مبطل rune على الفاضي. كله منك عثمان تسولف وياي وانا قاعد العب. لازم اقطها براس احد. Emotional damage. Emotional damage. والله emotional damage. اخ يا عثمان، كل الذين والله حرام الموتة. ما راح ابطل runes بيمه. انا قلت ابطل rune معناته بموت. حالاتها هذه طابوقه. اوف اوف لك يلعبون مع بعضهم، ستم مطقوق بيموت، كل شيء يقول حق صاحبه جوال. لا cluster يطيحني شلون؟ العالم مفتوح بشكل كبير وايد وايد وايد، من اكبر الالعاب ترى عالم مفتوح صراحة، شيء مو طبيعي. ايوه لابس لي اسود والله ما يبين شيء. الالوان ردت نفس قبل خايسه، ما شلون ما تشوف شيء. غريبة. يبي لي رد اتعود العب صدق، احس انه مو متعود. اوف هذا احد يا عثمان. ها؟ لقيت احد. وين؟ كم سر؟ لا هذا مو احد، مو احد، هذا واحد مو زين. هذا يسبب emotional damage. ها؟ Emotional damage. ابغى احد اكلمه. خش صندوق عود. Mimic Tear Ashes. ايش قال؟ خلنا انام، خلنا احاول انام يا معود. قاعد تخربني. لا روح نام، ليش قاعد؟ قاعد تخربني تشيشني اني قاعد. يلا نوم العافية. يلا. See you, see you. See you. وايد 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 حلوة على قولتهم. Elden Ring عالم مفتوح، مغامرات بشكل كبير، يعني تقدر في اكثر من طريقة تقدر تلعب اللعبة انت وربعك، بس هذه ما انصح فيها كلش الا بس بال invade. اما اللعبة لا حلوة انك تلعبها بروحك، حيل حيل حلوة انك تلعبها بس بروحك، كلش ما تسوى تلعبها تضرب على نفسك القصة وتلعب بس كأنك قاعد تلعب Fortnite. اوف اوف اوف، شنو هالطابوقة؟ اوف بس احسها وايد صخة هدوء. Medieval اللعبة، medieval lore، عالم اشباح، وايد صخة، بس انه مو طول الوقت، حيل حيل مو طول الوقت. الغاز ليه باكر وعلى حسب المكان، في اماكن تحس صح صخة وفي اماكن لا. ذبح ليه باكر. انا رايح المكان هذا يعتبر لغز، فعشان كذي في شوية لويه بهالمكان. هذا المكان تحت الارض، مدينة مخفية. اح اوف اوف اوف. الكلب. Okay. قلة قلة. ولا تبويشات ليه باكر. Single star blade, guide goes down. بس عبالي في شيء قوي. Greetings, my fellow. You need not await Blaidd. Descend underground alone, where the fallen star-struck Limgrave, and make it yours. The precious treasure of Nokron, so that Lady Rani. Ha! ما لقيت شيء. في بعد شيء مو لاقيه هني انا. ولد وين لازم اروح؟ في شي غلط انا قاعد اسويه؟ في شيء غلط. الحين انا بنكرون وفي كنز ما ادري شنو treasure. زين وينه؟ فريت نكرون كلها. شيء غريب والله. حيوان حيوان. هذاك هناك. لا انا رايح هناك. هلو فهتوت. هلا هلا هلا. Hello hello. Good morning. هلا والله هلا هلا. احس اني علق، ادور المخرج، ادور المكان. وين؟ Okay. بالك فريت المكان فر. يلا وين لازم اروح؟ Welcome back. ما شاء الله خلصت من النادي. كفو والله كفو. شيء غريب.